السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد من شهيوتي في كوزينتي. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا واحد الحشوه اللي الاساس ديالها هي بطاطا. غنستعملها انا نعمر بها دي سيكار، تقدروا تعمروا بها بريوات ولا اللي يعجبكم. هي حشوه اقتصاديه ولذيذه بزاف ودغيا كتوجد، زعما سهله. بالنسبه للمقادير غنحتاجو بطاطا بطبيعه الحال. هنا خديت البطاطا غسلتها مزيان وسلقتها في شويه ديال الملحه، من بعد قشرتها ومعستها مزيان. غنحتاج الفرماج احمر محكوك. تقدروا تضيفوا حتى الفرماج العادي مثلثات اولا مربعات. انا الصراحه كنضيفوه غير في هاد العمر هادي نسيتو. كنحتاج للزيتون خضر مقطع والطون. عندي كذلك المعدنوس، واحد 2 معالق صغار ولا معلقه وحده كبيره. وعندي الهريسه. الا عندكم الحار غبره تقدروا تعوضوا به الهريسه كيجي حسن، ما عندكمش ديروا غير هريسه ولا اللي عندكم. مليحه، ابزار والكمون، فقط هادشي اللي فيها. بالنسبه للطون تقدروا تستغناو عليه، تديروا غير بطاطا والفرماج والزيتون كيجيو لذاد. انا غالبا كندير غير فرماج مثلثات وشويه ديال الفرماج احمر وبطاطا والزيتون خلاص، والمعدنوس كيجيو لذاد بزاف، ما تشبعوش منهم. طريقه بسيطه وسهله. كناخذ جميع المكونات كنخلطها مع بعضياتها. هنا درت الزيتون، الربيع والطون، نضيف كذلك حتى الفرماج ونضيف الهريسه. نخلطوا هاد المكونات مع بعضياتها مزيان صافي، وكنبداو كنعمروا. ساهله بزاف بزاف بزاف، وكتوجد دغيا، ما كتمحن ما حتى شي حاجه، وكيجيو لذاد. جربوهم وردوا عليا الخبر، صراحه روعه. هنا صافي غندير التوابل، ندير غير مليحه وبزار وكمون كما قلت لكم. كتذوقوا الا خصاتكم مليحه ولا الحار كتزيدوا من بعد. المهم خلاص نتوما كتخلطوا وكتحكموا في المذاقات اللي بغيتو. تقدروا تضيفوا حتى شويه ديال الزعتر محكوك، كتحكوه بين يديكم وتضيفوه. تقدروا تضيفوا كذلك بصيله، كتاخذوها كتشحروها كتشلضوها وتشحروها في ديال الزيت ومليحه وبزار، وكتضيفوها لهذا الخليط. انا صراحه ما كنديرهاش، كندير غير البطاطا والفرماج. هنا كيبقى عليكم الاضافات، كتبقى لكم نتوما، تقدروا تضيفوا اي حاجه، راه ما غاديش تقول لكم لا. الاساسي هو البطاطا والفرماج والزيتون، وبطبيعه الحال المعدنوس. صافي كنخلط هاد المكونات مزيان مع بعضياتها حتى كتنسجم. هنا اندمجت لي جميع المكونات مع بعضياتها. دابا غادي ندوزو باش نعمرو لي سيكار ديالنا. بالنسبه للطريقه اللي غادي نشكل بها لي سيكار، كناخذ الورقه ديالي كنقسمها على 2. غناخذ هنا غير القياس اللي غنخدم به باش كتبقى لي الورقه ما كتنشفش، كتبقى لي مزيانه، والباقي كنغطيه وكنخليه على جنب. كل ورقه كنقسمها على 2، وكل نص كنعاود نقسمو على 2 باش كنحصل على مثلثات. هنا زربت الفيديو باش ما يجيش طويل، لان الطريقه باينه، ما كاينلاش نطول عليكم في الفيديو. كناخذ كل مثلث كنبدا نعمرو بوحدو، هكا كنحصلوا على سيجار قياس واحد وبكميه كبيره. بالنسبه للطريقه كيف كنشكلوا هاد لي سيجار هادو، كناخذوا كل مثلث ناخذوا شويه من الحشوه، نوضعها في القنت كي كتلاحظوا معايا، وكنجر الجوانب كنجيبهم من الوسط. كنجر الجنب اليمين كنحطو في الوسط، والجنب اليسار حتى هو كنحطو في الوسط، وكنبدا كنلوي عادي. حاولوا انكم ما تزيروش يديكم باش ما يطرطقوش لكم. كنبقى مستمره هكا حتى كنكمل الكميه كامله اللي عندي. نتوما كتشوفوا دائما الجهه اللي كتكون ملسه ديال الورقه هي اللي كندير من التحت، والجهه اللي كتكون فيها ديك العجينه محببه هي اللي كتكون من الفوق. صافي كناخذوا الكميه اللي بغينا ديال الحشوه. هنا كتحكموا نتوما في الحجم ديال لي سيجار ديالكم، واش بغيتوهم مغلاض ولا رقاق، وكنجمعوا لهم الجوانب وكنبقاو كنلويو، وحنا ما كنزيروش باش ما كيطرطقوش لينا. بعد ما ساليت لي سيجار ديالي كاملين، كناخذ شويه خليط ديال الماء والطحين. صافي كندير غير هكا شويه هنايا وكنلصق.
شويه ديال خليط الماء والطحين، ما نكتروش، نحاول ما نكتروش صافي، ولصقها عادي. غنستمر بحال هكا حتى نلصق كاملين لي سيجار اللي عندي. غنحطهم في واحد بلاطو. الا بغيت نجمدهم كنستفهم في بلاطو، كنحطهم باعدين على بعضياتهم وكندخلهم، كنغطيهم ببلاستيك وكندخلهم المجمد حتى كيجمدوا، ومن بعد كنجمعهم في بلاستيكه ما كيوقع لهم حتى شي حاجه. تقدروا كذلك انكم تشدوا دوك البلاستيكات ديال المجمد الخاصين بالتجميد وكتستفوا القياس اللي غتستعملوا كل نهار. حاولوا انكم ما تلصقوهمش وكتدخلوهم كيجمدوا. من الطريقه السهله والعمليه هي انكم تجمدوا كل حبه بوحديتها بحال هكا، كتبعدهم شويه على البلاطو حتى تجمد، ومن بعد كتجمعوهم في بلاستيكه وحده. بعد ما كملت لي سيجار كاملين اللي عندي، كندير الزيت كتسخن وكنقص البوطه وكنبدا كنقليهم بشكل عادي. ما تخافوش، راه ما كيطرطقوا، ما تتوقع لهم حتى شي حاجه، غير ما تزيروش يديكم ملي تكونوا كتبرموهم. الا خفتوا شفتوا راسكم زيرتوا يديكم، خذوا واحد الكيردون اولا ابره وتكوهم، تقبوهم، ديروا فيهم تقيبات وعاد قليهم هكا كيتنفسوا وكتتفاداو انهم يطرطقوا لكم. كنبداو مره كنقلبوهم، ما كنخليهمش في جهه واحده باش كياخذوا لينا واحد الذهب، واحد اللون مذهب زوين في كاع الجوانب. بعد ما قليت لي سيجار ديالي كنحطهم فوق ورق نشاف ولا شي بابي سيرفيت. هما راه ما كيشربوش نهائيا الزيت وكيجيو لذاد. كتشوفوا الشكل ديالهم كيفاش كيجيو زوينين وكيجيو مقرمشين من على برا معلكين من الداخل، والاهم من هادشي انهم ساهلين بزاف واقتصاديين. كيفاش كيجيو قرمشه ومعلكين من الداخل، كيجيو لذاد